السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنكمل تعليمنا مع مايكروسوفت وورد. هنيجي هنا في قائمة انسيرت، في حاجة اسمها اللي هو السمارت ارت. السمارت ارت دي بتبقى اشكال بتساعدنا، بنعمل زي مثلا هنا هو مقسمها ده اول، يعني كل الاشكال اللي موجودة، وفي عندنا هنا الليست الحاجات لو احنا عايزين نعمل قوائم، وهنا بروسيس لو احنا عايزين نعملها عمليات، وهنا طبعا السايكل ادي الدورات بتاعتها برضه عملتها كالدورات او شكل دورات، وفي الهيراركي اللي هو مثلا لو احنا عايزين نعمل لمؤسسة او اي حاجه تبقى بطريقه هرميه، وفي طبعا البيراميد ماتريكس المصفوفه والريليشن شيب اللي هي العلاقات، وهنا الصوره لو في حاجات فيها صوره. لو احنا اخترنا مثلا هنا اي حاجه، لما تيجي بتعمل كده وتقول له مثلا انسيرت وتقول له اوكي، هنلاحظ هنا الانسيرت بيبقى فيه عندنا 2 تاب بيظهروا اللي هو الديزاين والفورمات، وعندنا هنا في الديزاين لما بتيجي تختار وتيجي هو يديلك هنا اختيارات عشان تغير الشكل اللي انت بتختاره، بيبقى في خلال الليسته او المكان اللي انت اخترته. يعني انت لو عملت هنا رايت كليك مثلا وجيت قلت له هنا اللاي اوت، هتلاقي ادي الاشكال اللي موجوده في الليسته. لكن انت لو عايز تغير غير الليسته اللي موجوده، هتقول له مور لاي اوتس وتجيب حاجه من الثانيه. مثلا افترضنا ان احنا هنشتغل هنا بيكتشر مثلا، وتيجي تختار حاجه شكل من الموجود ده مثلا، اول ما تقول له اوكي هيجي هنا برضه هيديلك هيغير دي وفقا للشكل اللي انت اخترته. طب الشكل اللي احنا مختارينه زي ما احنا شايفين كده، نقدر نعمل ايه؟ ادي اللي احنا عندنا فيه فورمات وعندنا ديزاين. هنبتدي بالديزاين مثلا. الديزاين اللي موجودين فيه هنا على الشمال في حاجه اسمها اد شيب. الاد شيب ده لو انت دوست عليها كده وقلت له اد شيب، زي ما احنا شايفين بقت بدل ما 3 اشكال بقت 4 اشكال. وفي هنا في حاجه اسمها التكست بين. التكست بين دي لو انت اخترتها بيفتح لك كده قائمه، القائمه دي موجود فيها اللي هي الاشكال اللي موجوده. لو افترضنا مثلا هنيجي هنا في الاول وكتبنا كده، احنا كتبنا اهو 3 حاجات في الاول الثاني الثالث، ادي ال3 اشكال اللي احنا موجوده قدامنا. اللي هو لو افترضنا بقى جينا هنا، طبعا احنا نقدر نكتب هنا، يعني بدل ما هنكتب الاول والثاني ممكن ندخل نكتب هنا على طول، او مثلا نكتب كده هيتكتب معانا. وممكن طبعا نكتب من هنا في حاجه اسمها اد بوليت. بس قبل ما نقول اد بوليت، انت لو جيت هنا وعملت انتر هيزود شكل على طول اوتوماتيك. يعني يا اما تزود شكل من انتر هنا، يا اما تزود شكل من زي ما احنا عاملين هنا، زي ما احنا اخترنا المره دي ونعمل اد شيب، ونيجي هنا مثلا هنكتب الرابع مثلا، ادي هنا الشكل الرابع. وفي حاجه اسمها اد بوليت. اد بوليت دي يعني حاجات تحت اللي هو الشكل اللي بنتكتب فيه. لو جينا مثلا اد بوليتس كتبنا كده، عمل لنا لسته تاني تحتيها. لو احنا عملنا مثلا نيجي نعمل مثلا صنف مثلا، بص اتكتب تحتيه ازاي. ولو انا جيت دوست انتر تاني هيعمل لي برضو نفس العمليه. مثلا نقول نوع تاني مثلا، بقى عندنا اللي هو الشكل الرئيسي وعندنا حاجات فرعيه منه. الفرعي ده ممكن اصلا نعمل له حاجه اسمها بروموت، اللي هو نرقيه او نرفع الدرجه بتاعته. لو احنا عملنا بروموت كده مثلا، عمل شكل جديد وعمل له الصنف دوت، خلاه شكل زي بقيه الاشكال التانية. ولو احنا جينا مثلا عايزين نرجعه تاني، في حاجه اسمها ديموت. لو دوست ديموت تاني يرجعه بقى هو صب او حاجه من تحت الشكل الاساسي. والشكل اللي موجود قدامنا هنا ممكن نخليه رايت تو ليفت، من اليمين للشمال، ممكن نخليه من الشمال لليمين على حسب ما احنا عايزين. وفي هنا برضو الموف داون وموف اب. يعني مثلا احنا افترضنا ان عند الثاني ده، لو انا قلت له موف اب بقى الثاني هو الاول، ولو انا عملت موف داون ينزل تحت تاني، ولو موف داون تاني برضو ينزل تحت، وهكذا. طيب احنا عندنا هنا الشكل ده نفسه احنا ممكن ندخل طبعا فيه اشكال زي ما احنا شايفين كده. ندخل مثلا صورة، مثلا ادي صورة، ومثلا افترضنا هنا كمان ندخل صورة تانية، وهنا مثلا صورة تالتة، وهنا صورة مثلا رابعة. ادي الصور اللي احنا اخترناها. طب احنا الصور اللي مختارينها زي ما شايفين كده معموله جوه دايره. طب ما الدايره دي ممكن احنا نغير الشكل، انا مش عاوزه دايره. هاجي على دي مثلا ومعانا رايت كليك او كليك يمين، ونختار هنا في حاجه اسمها تشين شيب. هو مختار الشيب بتاعته دايره، انا عايز اعملها الشكل ده مثلا مش دايره. هتلاحظ بص الشكل اتغير ازاي. لو انا عايز برضو الشكل تاني حاجه تانيه، مثلا افترضنا ان انا عايز اعمل الشكل ده، بقت الشكل اللي احنا شايفينه ده.
تمام. ولو احنا عملنا بقى الشكل نفسه هنا، في ممكن تعمل فورمات للي موجود هنا. بس لو دخلنا هنا في ديزاين هو عاملهولي، ادي الريكالر، ان انا ممكن اختار من الالوان زي ما احنا شايفين كده ان هو يلونها لي تلقائي. وممكن انا نفسي انزل الون الاشكال دي. هعمل بس رايت كليك. بس قبل ما اعمل رايت كليك، هنا في كمان في سمارت ارت ستايلز، اللي انا اختار اللي زي ما احنا شايفين كده ستايلز اللي موجودين. ادي مثلا اختار ان انا اختار الشكل ده، عمل لي الستايل اللي موجود. طب انا عايز ان انا ادخل كمان اعمل تصميم اكتر تفصيل، اعمل بس رايت كليك عليها واعمل فورمات شيب. فورمات شيب هيفتح لي زي ما احنا شايفين كده. ده الشيب برضو هيفتح لنا زي ما شرحنا في الفيديوهات السابقه، في حاجه اسمها شيب اوبشن وفي حاجه اسمها تكست اوبشن. شيب اوبشن اللي هو الشكل ككل، والتكست اوبشن اللي هو الكلام اللي جوه الشكل، بغض النظر عن الشكل اللي احنا نختاره. يعني انا اخترت الشكل الكبير ده وقلت هنا في الشيب اوبشن وعملت له الفيل، واختار مثلا اخترت اللون زي ما احنا شايفين. ادي اللون مثلا، اخترت اللون دوت، وطبعا هنا درجه اللي هو الشفافيه بتاعته. طب لو انا اخترت بقى شكل من الاشكال دي زي اللون ده، هدخل هنا في الشكل اللي احنا شايفينه ده واختار هنا في شيب اوبشن وفي تكست اوبشن. شيب اوبشن هو دي لونه، اللون اللي هو دوت اللبني، اللي انا هختار لون تاني، هيختار لون تاني، وبرده درجه شفافيته لو انا عايزها. وبرده لو احنا دخلنا هنا في لاينز وفي بقيه اللي هو الاوبشنز، لو افترضنا ان انا عايز اعمل للشكل ده اي حاجه من الريفليكشنز، مثلا لو انا عايز اعمل له انعكاس، او بقى في انعكاس تحت زي ما هو ظاهر كده، السايز بتاع الانعكاس، وهكذا. احنا بنتكلم على الشكل، وبرده الشيدو والاخره 3 فورمات والكلام ده كله. حتى اقول لو احنا عملنا مثلا دي كده واخترنا ده كده، الشكل ده نفسه هو اللي هيتغير بالنسبه ما بين الاشكال اللي هي التانية. شوفوا هنا برضو اتغير نسبيا عن الاشكال التانية اللي هي المختلفه. ولو في الشكل ده نفسه دخلت على التكست اوبشنز بتاعته، هنبدا نغير في اللي هو كل الخيارات بتاعه التكست بتاعه النص. يعني مثلا هو اصلا لونه ابيض، لو انا جيت خليته مثلا انا عايزه لونه يبقى ازرق، هيتغير يبقى ازرق. لو انا عايز اعمل له جريدينت، احنا اتعلمنا قبل كده ايه الجريدينت، اللي احنا نعمله كده مثلا ونغير له الالوان بتاعته، او ان انا اعمله باترن اللي هو زي ما احنا كده شايفين. اي اوبشن، او حتى ممكن ان انا اخليه صوره. ده بالنسبه ادي تكست اوبشن. ده اي حاجه هنختارها يبقى في شكل وعندها التكست بتاعتها. وطبعا احنا في اي وقت لو احنا دوسنا عليه كده وقلنا ريسيت جرافيك، هيرجع اللي هو الشكل الرئيسي، يشيل كل حاجه احنا عاملينها. وفي بعد كده التاب الثانيه اللي اسمها الفورمات. الفورمات هنا لو احنا دخلنا هنا ادي الاشكال اللي موجوده في هنا. احنا اخترنا اللي هو تشينج شيب زي ما احنا اتكلمنا ان احنا ممكن نغير الشكل زي ما غيرنا هنا في الدايره والشكل الثاني دوت. وفي بقى حاجه اسمها هنا اللارجر. انا ممكن اجي عند الشكل الصغير ده عايزه يبقى اكبر، ممكن اقوم عامله كده شويه يبقى اكبر. ده مثلا عايزه سمولر، اصغر شويه، وده اكبر برضو شويه، ممكن ان انا اغيره. وفي حاجه اسمها عندنا اللي هي edit in 2D. الايديت ان 2 دي انا لو تلاحظوا الشكل اللي موجود ده شيب. الشيب ده انا ممكن ان انا اجي اغير مثلا الفيل بتاعته، اخلي اللون ده كده مثلا، لكن انا ما اقدرش مثلا ان انا اعمل له روتيت مثلا. طب هنا لو انا عملته 2 دي، بص اول ما اعمل 2 دي بص بقى الشكل عامل ازاي. اقدر ان انا ادوس هنا دي كده، اقدر اغيرها كده، اغيرها كده، اغيرها كده، وارجع تاني ادوس عليها ترجع تاني اللي هو الشكل 3 دي بتاعي. وطبعا ان انا ممكن اصلا تشينج شيب من هنا، او حتى ممكن من هنا بدل ما هو الشكل اللي هو الموجود ده اعمله مثلا. لو افترضنا ان انا عايز اعمل شكل مثلا من الاشكال ده، هعمله كده مثلا زي ما احنا شايفين كده اهو، بقى الشكل اختلف. وفي هنا عندنا الشيب ستايل. كل الشيب انت هتختاره تختار منه الستايل بتاعه. يعني احنا مثلا لو افترضنا اخترنا الستايل دوت، الستايل ده هيجي يغير الشكل وفقا للشيب ستايل. او حتى لو انا اخترت الشيب اللي وراه ده مثلا، هاجي اختار الستايل اللي انا عايزه هيتغير معايا. وفي هنا الشيب فيل. الكلام ده احنا عملناه في الاوبشنز هنا، وممكن على طول بصفه سريعه ان انت لو عايز تعملها من هنا ادي الشيب فيل. لو انت عايز تغيرها زي ما احنا شايفين بيتغير معانا. ودي التكست نفسها لو انت عايز تغير ممكن طبعا تغيرها من تكست اوبشنز، او ممكن تغيرها زي ما احنا شايفين من هنا برضو بالستايلز اللي موجود. وفي التكست فيل ان انت لو عايز تغير اللون نفسه او عايز تعمل له اوتلاين زي مثلا اهو كده. ادي بص هتلاقي في الاوتلاين بتاعته. ولو انا عايز اعمل له افكتس كمان ادي 3 دي هيعمل لي مثلا عايز الشكل ده، هتلاقي زي ما احنا شايفين بص الشكل نفسه عمل ازاي.
ادي احنا عايزين نعمل ده كده مثلا، ونيجي هنا في التكست افكتس اهو، عمل مثلا ادي جلو، عشان بس ده التكست مش الشكل كله. لو انا عملت الشكل كله وعملت الافكتس نفسه هيتغير اللي هو الافكتس بتاعته. وهنا كمان في اللي هو السايز طبعا ده ان احنا نقدر نغير الهايت بتاع الشكل ككل زي ما احنا شايفينه، او الويدث بتاعه. وطبعا انت ممكن اصلا تغيره من هنا، بس هنا بيبقى اكثر دقة، ان انت ممكن تكون بطريقة معينة بحيث ان انت الشكل انا عايزه بطريقة او بحجم معين ان انا عاوز اعمله. وبكده نبقى احنا خلصنا الفيديو النهارده. وما تنسوش بأمر الله تدوسوا لايك سبسكرايب عشان تجيلكوا كل ما هو جديد. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.